هو المنتخب المغربي. نعم، لكن الأجهز. خوتي، وصلنا لنهاية la vidéo. بغينا الراي ديالكم، شنو بان لكم في التصريح ديال وليد الركراكي؟ وشنو بان لكم ايضا في المستوى ديال المنتخبات العربيه، خصوصا المنتخب الجزائري والمصري اللي تم الاقصاء ديالهم بطريقة ساذجه؟ بغينا نشوفوا الراي ديالكم في المنتخب المغربي الوطني، كي جاكم المستوى اللي قدموه في الدور الاول، وكي جاكم المستوى ايضا اللي غيقدموه غدا مع جنوب افريقيا؟ وما كرهناكمش تخليونا واحد j'aime، واحد like اخوتي، وتشتركوا معنا في القناة ديالنا اللي هي قناة ديالكم فقط للرياضه. ونتمنى لكم اخوتي التوفيق، وتهلاو لي في راسكم الى فيديو مقبل. وما نساوش كل واحد يخلينا في ال commentaire شنو بلد او المنتخب اللي كتوقعوا انه غادي يحمل او يفوز في النسخة الاخيرة من البطولة ديال كاس افريقيا بالكاميرون 2024. واش اسود تيرانغا السينغال، الفيالة الكوت ديفوار، اسود الاطلس مصر، او هناك الكاب فير، او هناك مالي؟ اذا ما نساوش اخوتي، تهلاو في راسكم، à bientôt.